شغلها. الله الله. سمعنا السم. أسلم. ألا قناة الواقع أصدح بالألحان، شاشة فخر فيها المعاني تسارج. الأولة مني تحية وعرفان وهرج بلا برهان، ماني بهارج اليوم مالي عذر من دون راكان، في واجبه ماني بدور مخارج. يبشر بميقاف السعد طير حوران للعز درب والمعالي معارج. وابو ملهي ما قفه ما قف حصان، حليفه النماس داخل وخارج. هذا ولد خالي رفيقي اكحيلان، صميد عن في سلم المجد عارج. وانا خوالي وانا خوالي وانا خوالي عز في كل ميدان، العزوة اللي تعتزي بابن عارج. وانا ولاد ابن عارج لهم ما قف وشان، منهاجهم في الطيب واضح ودارج. تلقى ولدهم ما قف خير برهان وصعبة عقود الحبار يتخاف. يا سلام اسعدك وانا ابن عارج ابو شان. اي والله ذر راس ابو شان يستاهل. تهني معك الله يرضى عليك. الله لا يفركم تبارك الله ما شاء الله. والله اللي يستاهل ويحرب العلوم الطيبه كلها ابو شان. يقولها ويطولها ابو شان. ما عليك ذوق. عندي لك هديه ابو ملهي. يا طيب العطاء من كان ضاري بالعطاء ابو شاي اكبر من الهديه. يا ربي اربع قسط هديتي مجيك انت وابي شايع واخي خالد. مرحبا بكم اللهم اسهل. سامحنا على القصور يا ابو ما من قصور يا ابو شايع. تستاهل كل عمر. تستاهل الطيب يا اخي محمد اجاد وفاد. وانت تستاهل يا راكان. تستاهل الطيب عليك زول. تستاهل ما شاء الله الله يرزقك محبه الناس يا راكان. صح لسانك والله صح بدنك. وراكان يستاهل بكل امانه. انا من يوم اشوف صراحه تفاعلك وجمال روحك ايضا الركان في التويتر وفي السوشيال ميديا، هذا عسى ربي لا يفرقكم. نقول قولوا ما شاء الله تبارك الله يديم محبتكم وخوتكم وصحبتكم والفتكم مع بعض، وهذا شيء جميل بكل امانه. قال محمد مع ركان بيت سلطان الهاجري يقول اعتنج على جبل ولا تطيح الجبال الذري اللي حولك. يا شايعكم اي وراكم عليكم. وش حاب تقول هل المشاعر الطيبه يا ركان؟ لازم تسمعنا شيء. هو ما هي مستغرب. عطني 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 مشاعرك الحلوه هذه. احنا نشارك اياها والله لانك تستاهل. ومحمد اخو وصديق والله. ما عليك زود. انا ماني بقايل محمد فاجئني صحيح، لان ما هي بغريبتي على محمد اصلا. الله عليك زود. انا امشي على جره الطيبين اللي شروا محمد. يا سلام. اطلق احجادك وانا اخو نويل. كفو يا ابو شايع. كفو وانت اخيها. كفو والله كفو. الشيء اللي بنقدر عليه ما احنا بداخلينه من دونك. ما دخلني الشك لاني مبكيك ابو شايع. هذا والله الامانه تبرت من على الجبال. يا سلام. انا من يوم طلع اسمي اني انا